السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم الباشمهندس احمد وائل، ديجيتال هاردوير انجينير، مؤسس فيزيكس باور اكاديمي. النهارده جاي احل لك على درس اللايت انترفيرنس. انا اتفقت معاك انزل لك فيديو شرح وراه فيديو حل على طول عشان تثبت المعلومه وتلم معايا الدنيا، وده فيديو من فيديوهات معسكر لم معايا المنهج. طيب خلينا نبتدي كده على طول باول سؤال. بيقول لك ايه؟ بيقول لك هنا يا ريس ذا دبل سليت ان يونج دبل سليت اكسبيرمنت. يعني هو بيكلمك عن الدبل سليت اللي هي الاس 1 والاس 2 اللي احنا عارفين شكلهم عامل ازاي اهو. دي كده المسافه دي كده اللي هي الديستانس الدي اللي بيسأل عليها. بيقول لك ايه؟ بيقول لك for which coherence means that the two waves formed from the double slit. يعني ايه معنى كلمه coherent للويفز اللي طالعه من الدبل سليت؟ احنا اتفقنا ان السليت دي بتطلع ويف ودي بتطلع ويف تانية. اساسا كان الموضوع من البدايه ان في ايه؟ كوهيرنت سورس كده دخل عليهم هما الاثنين، والويف فرونت يعني كل ويف فرونت من دول دخلوا ايه على التو سليتس مره واحده في نفس الوقت. ده اللي خلى التو سورسز دول ايه، او التو سليتس دول ايه؟ كوهيرنت. فكلمه كوهيرنت دي معناها ايه؟ معناها والله ان الويف الاولانيه دي والويف الثانيه دي طلعوا الاثنين مع بعض كده، يعني همهم بالظبط بنفس الفيز. كلمه بنفس الفيز دي يعني معناها ان مفيش واحده سبقت الثانيه، يعني الاثنين طالعين مع بعض. يعني هتلاقي مثلا ايه، دي الزيرو بتاع دي طلع والزيرو بتاع دي طلع في نفس الوقت، والكريست ده طلع مع الكريست ده ايه في نفس الوقت. فالحركه دي بنسميها انفيز. كلمه انفيز يعني هما ماشيين مع بعض بالظبط، هتلاقي الكريست فوق الكريست والطرف تحت الطرف. فكلمه انفيز هنا دي هي دي معنى الكوهيرنت، او معنى كلمه الكوهيرنس بتاع التو ويفز اللي طالعين من الايه، من الدبل سليت دول. حته ان هما طالعين مع بعض وبادئين مع بعض. عارف يعني ايه ويف متاخره؟ كلمه ويف متاخره دي لو مثلا انا هنا الويف بتاعتي طلعت اهي، الويف الاولانيه طلعت، بس الويف الثانيه بص لما دي كانت بزيرو اهي كانت الثانيه ماكسيمم ماشيه كده. بص فدي معناها اللي تحت سابقه اللي فوق. يعني ايه كلمه سابقه اللي فوق؟ يعني بص اللي تحت الماكسيمم بتاعها جه خلاص بدري عن الاولى. يعني انا لما كنت انا ماكسيمم كنت انت لسه بصفر، يبقى انا سابقك. عشان كده الويف الثانيه هنا سابقه الويف الاولانيه. دي ما اسمهاش انفيز. لكن كلمه انفيز اللي هي طالعه من الدبل سليت خلاص، ان هي معناها ان انا والله ما كنت زيرو كنت انا زيك زيرو، لما انت بقيت ماكسيمم انا بقيت ماكسيمم زيك، ماشيين مع بعض تلاقي كريست فوق كريست وطرف فوق طرف والدنيا تمام. فالاجابه هنا ايه؟ انفيز. طيب تعالى بينا نخش على السؤال الثاني. بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان يونج دبل سليت اكسبيرمنت. في دبل سليت يعني في يونج، يعني بيقول لك الويتس اوف انترفيرنس فرنجز. الويتس بتاع الانترفيرنس فرنجز احنا اتفقنا يا شباب ده ايه؟ ده الدلتا واي. مش احنا اتفقنا ان انا لو عندي سكرين كده خلاص ففيها ايه؟ حته ملونه خلاص وحته ما فيهاش ايه، وحته دارك، حته ملونه وحته دارك، حته ملونه وحته دارك. فاتفقنا والله ان انت عندك هنا ادي الفرنج الاولاني مثلا والفرنج الثاني والثالث. فاتفقنا ان الدلتا واي او الويتس اوف فرنج بنعرفه منين؟ اللي هو بين السنتر بين البرايت فرنج ده واللي بعده اهو، ده كده نسميه دلتا واي. او مثلا دوت واللي بعده. اهم حاجه ان هو يبقى بين فرنج سنتر بتاع فرنج والسنتر بتاع الفرنج اللي بعده. او ممكن نقول حاجه تاني، ممكن نقول والله مثلا ان هو بين الدارك الاولاني خلاص واللي بعده، او الدارك دوت واللي بعده. المهم كل ايه سنتر بتاع دارك واللي بعده، او سنتر بتاع برايت واللي بعده. فهو بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان الويتس ده doesn't depend on ايه؟ لا يعتمد على ايه؟ طب ما تيجي نكتب قانون ونشوف القانون بتاعه بيساوي كام. والله الدلتا واي يا باشا بتساوي ايه؟ بتساوي اللامدا في ار على الدي. ده القانون اللي احنا خدناه خلاص. فهو بيعتمد على ايه؟ بيعتمد على اللامدا بتاعه المونوكروماتيك لايت اللي داخل، بيعتمد على المسافه بتاعه الدبل سليت. ادي انت عندك الدبل سليت اهي، هي على بعد مسافه ار من السكرين بتاعتي اهي، فده الار. طيب والديستانس ديت مين؟ دي الديستانس بتوين الايه؟ بتوين يا باشا الدبل سليت. فهو بيعتمد على الثلاث حاجات دول. فتعال نشوف هو بيقول لك ايه. بيقول لك هو بقى بيقول لك ما بيعتمدش على ايه. فهو هل هو ما بيعتمدش على الديستانس بتوين تو كوهيرنت سورسز؟ لا بيعتمد. ما هو خد بالك ممكن يجي يقول لك الديستانس بتوين تو سليتس او تو كوهيرنت سورسز. ما احنا اتفقنا ان سليت 1 وسليت 2 اللي هي اس 1 دي واس 2 دول اسمهم كوهيرنت سورسز. لا بيعتمد عليهم. يبقى الاجابه الاولانيه غلط لان هو بيعتمد عليها.
طب الاجابه الثانيه الديستانس بتوين الدبل سليت بارير والاوبزرفيشن سكرين، يعني هو بيقول لك المسافه بين الدبل سليت بارير اللي هو ديت والسكرين الار يعني. طب ما هو بيعتمد على الار، فيبقى مش هقدر اختار دي لان هو بيسالك هو ما بيعتمدش عليه. بيقول لك رقم سي الويف لينس اوف لايت ايميتد فروم سورس، لا الويف لينس برضو بعتمد عليه، ده هو اول حاجه في القانون اساسا، فبالتالي برضو الاجابه دي لا. لكن هو ما بيعتمدش على ايه فعلا؟ ما بيعتمدش على المسافه بين الدبل سليت واللايت سورس. يعني انت عندك مثلا الرسمه اساسا ايه؟ ان كان في سليت كده اولانيه خلاص، وفي ايه السورس اللي طالع من هنا اللي مطلع اللايت اهي. يعني كده ايه نمسح الحته دي، ادي كده الايه اهو السورس اللي هنا. هل المسافه بين السورس والسنجل سليت الاولانيه اللي هي كنا بنسميها اس دي اتذكرت اصلا؟ لا. يبقى الدلتا واي لا يعتمد عليها، ومن القانون انا عارف ان هو بيعتمد بس على اللامدا والار والدي، اي حاجه تاني لا. يبقى الاجابه هنا رقم دي، هو ما بيعتمدش على المسافه بين اللايت سورس والايه والسنجل سليت. طيب تعالى كده نشوف السؤال الثالث. بيقول لك ايه؟ بيقول لك ذا كونتراست اوف لايت انترفيرنس، يعني الاضاءه او الضوء نفسه بتاع اللايت انترفيرنس او الفرنجز يعني اللي باينه في السكرين. فبيقول لك ايه؟ بيقول لك ديكريزز قلت، يعني انت السكرين بتاعتك مطلعه في الاخر الفرنجز بتاعتي كده خافته كده مش باينه، يعني الضوء خافت كده. ده معناه ايه؟ معناه ان الدلتا واي قليله. ليه؟ ما هو انت معناه هنا بص لي على النبي، هو انا لو انا عندي الفرنج بتاعي خلاص ان كده صغير قوي كده صغير قوي كده، ده معناه انه ايه؟ انه ضوء بسيط. لكن تخيل كده في السكرين لو فاهم، لو هو كبير كده وباين، يعني انت عندك الايه الفرنج الواحده كبيره كده وباينه، غير لما تكون ايه، يعني تخيل القلم ده كده هو الفرنج بتاعي خلاص، ولا احط لك ولا دوت، يعني تخيل الفرنج بتاعي الويتس بتاعه كبير كده، الضوء باين على السكرين باين، لا واخد كمان شكل كده وكبير والاضاءه باينه، غير لما يكون رفيع كده وصغير. فده معناه كده ان هو لو الفرنج صغيره او الويتس صغير، ده معناه ان الكونتراست هيبقى صغير مش هيبقى باين. فهنا بيقول لك ايه؟ ده معناه ان الدلتا واي مالها صغيره. فهو بيقول لك لما الدلتا واي بتبقى صغيره، الكلام ده امتى يعني؟ فتعالى نشوف، اكتب القانون دايما، تعالى دايما تروح للقانون. فتعالى كده ايه، احنا فهمنا الكلام على ايه؟ فانا والله هقول ايه؟ الدلتا واي بتساوي اللامدا في الار على الديستانس، صح؟ هو بيقول لك الدلتا واي صغيره، ده بيحصل امتى؟ بيحصل لو انت عارف ان الدلتا واي دايركت مع اللامدا دايركت مع الار، صح؟ فبالتالي والله لو اللامدا انا جبت مثلا مونوكروماتيك لاين الويف لينس بتاعته قليله، هيؤدي ان الدلتا واي هتقل. طب انا لو جبت مثلا قللت المسافه بين البارير اللي فيه التو سليتس والسكرين، ايه اللي هيحصل؟ الدلتا واي هتقل برضو، صح؟ طب لو زودت الديستانس بين السليتس، يعني ادي السليت اهي واهي دي الدي، طب لو زودت المسافه ديت، لو زودت المسافه ديت ايه اللي هيحصل؟ الدلتا واي هتزيد، لان احنا عارفين ان الدلتا واي انفرس مع الديستانس، فكل ما ازود الديستانس الدلتا واي هتقل. فانا بدور على ايه؟ بدور والله يا اما ديكريز لامدا او ار، او انكريز ايه؟ انكريز ديستانس. دي سواقتها هي اللي هتاثر انها تخلي الايه الدلتا واي ايه؟ قليله. فتعال نشوف. فبيقول لك يوزنج لايت اوف هاي انتنسي، انا ما اتكلمناش عن انتنسي، عارف ان ايه كلمه هاي انتنسي؟ يعني بيقول لك يعني ايه؟ هات الكشاف بتاعك يكون كشاف كده وات بتاعه عالي، فيطلع لك ضوء ايه؟ الاضاءه بتاعته عاليه قوي. ده بيأثر في حاجه في التجربه بتاعتنا؟ لا طبعا. طيب فتعال نشوف، احنا بندور على ديكريز لامدا وار او انكريز ديستانس. بيقول لك اول الاجابه رقم بي، بيقول لك ايه؟ ديكريز ذا ديستانس بتوين تو سليت. لا انا عايز انكريز. فبيقول لك انكريز ذا ديستانس بتوين تو سليت، ايوه لو انا زودت الديستانس بتوين تو سليت ده هيؤدي ان الدلتا واي بتاعتي هتقل، فهيبقى ايه؟ الفرنج صغير كده، فهيبقى الكونتراست بتاعته ايه؟ خفيفه كده، غير ما يكون ايه؟ واسع كده. اوكي طيب فتعال نكمل. طيب تعالى كده نشوف السؤال ده وركز كده معايا بقى كده وشايك وايه والدنيا على شياكه، يعني هنخلينا كده ايه؟ بنحل كده بالشياكه. بص بيقول لك which of the following represent the interference pattern formed from ايه؟ young double slit experiment. يعني هو بيقول لك ببساطه، هو عايز يشوف يا ابني انهي سكرين من دول اللي اقدر اقول والله ايه؟ ده دبل، ده يونج يعني. اول حاجه انا قلت لك ايه؟ انا قلت لك ان والله السكرين البرايت بتاعي خلاص بيبقى شريحه برايت
وشريحه دارك وشريحه برايت وشريحه دارك. الشريحه البرايت بتبقى قد الشريحه الدارك، قد يعني الشرايح كلها بتبقى قد في الويتس، الويتس بتاعها ثابت، عشان كده المسافه بين السنتر والسنتر ثابت. فانت دلوقتي هنا هتلاقيهم كلهم شرايح ايه بيسموها يعني بينهم متماثلين، يعني فاهم؟ يعني انت هتلاقي والله بص الشريحه دي اهي هي زي دي، هي زي دي، وحتى الحته دي سودا، شفت الشريحه السودا ديت اللي ممكن اعمل هاش عليها دي قد ايه؟ قد برضو الشرايح البرايت. فاول حاجه انا لا هختار ديت ولا هختار ديت ولا هختار ديت. ليه؟ لان الشرايح البرايت، الفرنج البرايت او الدارك الفرنج متماثلين، شكلهم زي بعض، نفس الويتس. فبالتالي مين اللي محقق دوت؟ رقم ايه؟ بص بيبقى شكلهم عامل ازاي اهي. بص البرايت كله زي بعض وقد كمان الايه؟ الدارك. الشريحه الدارك قد الشريحه البرايت. لكن ما عنديش انا حته في النص تبقى كبيره وهنا صغير، لا مفيش الكلام ده. فده كده عمك ايه؟ عمك يونج دبل سليت. طيب يا شباب تعالى كده للمساله رقم 5. بيقول لك ايه؟ بيقول لك هنا في يونج اكسبيرمنت ذا سيبريشن ديستانس بين تو سليتس از 10 باور نيجاتيف 4 ايه متر. بص اهم حاجه دايما اقولها حتى اللي بتوع ثالثه ثانوي، اكتب الجيفن. فانت اول حاجه كده على جنب الجيفنز بتاعتي ايه؟ بص الجيفنز بتاعتي بمنتهى البساطه ان هو مديك اول حاجه الديستانس بكام، اللي هي بتوين الدبل سليت بكام؟ ب 10 باور نيجاتيف 4 متر. حلو الكلام. تاني حاجه بيقول لك the distance between two consecutive fringes of the same type was found to be 3.75 ملم. يعني ايه؟ بيقول لك المسافه بين two consecutive fringes، يعني سواء مثلا المسافه بين الدارك والدارك اللي بعديه او برايت والبرايت اللي بعديه، دي كلمه معناها اوف ذا سيم تايب يعني 3.75. ده مين؟ ده الدلتا واي. ما احنا قلنا الدلتا واي او الويتس فرنج هي المسافه بين برايت وبرايت او ايه دارك ودارك، المهم يكون اللي بعديه يعني برايت والبرايت اللي بعديه، دارك والدارك اللي بعديه. طيب بس هو قال لك ايه 3.75 ملم. طب ما تحولها لمتر يا ريس. مش عارف التحويله صح يا ابني من مليمتر لمتر بضرب تايم 10 باور نيجاتيف 3 عشان خاطر احفظها، ومن سنتيمتر لمتر بضرب الرقم في تايم 10 باور نيجاتيف 2. مش هقولها لك تاني، خلاص كده حفظناها. فبالتالي الدلتا واي بكام؟ الدلتا واي هنا ب 3.75 تايم 10 ايه؟ تايم 10 باور نيجاتيف 3. طيب تعال نكمل. فبيقول لك بعد كده لقينا بقى على السكرين بيقول لك يعني الفرنجز دي موجوده فين؟ بيقول لك when they appeared on the observation screen at distance 0.75. يعني هو بيقول لك يعني لقى المسافه بين البرايت والبرايت 3.75 اللي هي الدلتا واي لما كانوا ظهروا فين؟ لما ظهروا على السكرين التي تبعد كام؟ التي تبعد يعني 0.75 من الايه الدبل سليت بارير. يعني المسافه بين الدبل سليت بارير والسكرين 0.75 ده الكلمه دي يعني. فهو دلوقتي مديك مين؟ مديك الار، مديها لك ب 0.75 ومديها لك بالمتر زي الفل. طيب تعال نشوف هو عايز ايه بقى. هو عايز والله بيقول لك هنا هات لي الويف لينس بتاع الايه المونوكروماتيك لايت اللي داخل ده. طيب تعال نجيب. احنا عندنا قانون واحد، عندك ان الدلتا واي هتساوي كام؟ هتساوي لامدا في ار على دي. طب ما تعوض كده، وانا عايز مين؟ عايز اللامدا، فعايز اللامدا في ايه؟ في حته لوحدها، فابدا اتخلص من اللي جنبيها. فاول حاجه الديستانس دي ايه؟ ديفايد صح؟ الديستانس دي ديفايد. طب ما تجيبها باي هنا كده، انا عايز اخلص من اللي ايه؟ عايز ده كده في ترم لوحده، فاجيب الديستانس ايه؟ هناك تتضرب في الدلتا واي، يبقى دلتا واي في ديستانس هتساوي كام؟ هتساوي ار في لامدا. انا عايز برضو اللامدا في ترم لوحده، فانا عايز اتخلص من الار دي، اللامدا دي مضروبه في ار صح؟ يبقى الار دي هوديها هناك ايه؟ ديفايد. يبقى انا والله جبت ان اللامدا بتساوي دلتا واي في دي على كام؟ على ار. حلو الكلام. وعوض بقى، تعالى ايه نعوض. بص لي بقى كده. يبقى احنا كده اول حاجه جبنا ايه؟ جبنا خلاص هي المفروض هنعوض فين يعني. طيب هعوض، هقول الايه اللامدا بتساوي كام؟ الدلتا واي معايا ب 3.75 تايم 10 باور نيجاتيف 3 اهي خلاص. الدي اهي، دي اهي، الدي بكام؟ ب 10 باور نيجاتيف 4، يبقى هضرب في 10 باور نيجاتيف 4 على الار اللي هو مديها لي بكام؟ ب 0.75 ومديها لي بمتر ايه؟ جاهزه. قالتك يا باشا وتعالى ايه نجيب. فبيقول لك 3.75 تايم 10 باور نيجاتيف 3 اهي تايم 10 باور نيجاتيف 4 على كام؟ ال 0.75 طلعت بكام؟ طلعت ب 5 تايم 10 باور نيجاتيف 7. حلو قوي. بس انت لو جيت بصيت في الاختيارات هتلاقي الاختيارات كلها بالانجستروم. طيب
تعال نشوف هنعمل ايه. بص يا حبيب قلبي، هو دلوقتي الرقم طلع معاك كام؟ 5 تايم 10 باور نيجاتيف 7 صح؟ انا عايز الناتج يكون بالايه؟ بالانجستروم صح؟ طب والانجستروم دي بكام؟ ب 10 باور نيجاتيف 10. الحاجات دي تحفظها، الحاجات دي تحفظها، دي كده ب 10 باور نيجاتيف 10. يعني انا عايز جنب ال5 يكون في 10 باور نيجاتيف 10 عشان اشيلها واحط بدلها انجستروم. يعني مثلا هو انت لو مديك رقم سي مثلا 6 انجستروم، دي مش هي دي ايكويفالنت ليه ان انا اشيل الانجستروم ده واحط بدلها 10 باور نيجاتيف 10 اهي، صح كده؟ طيب طب ما انا لو انا يعني تعالى بقى نرجع كده بالعكس، لو انا عندي 6 تايم 10 باور نيجاتيف 10 هعمل ايه؟ هشيل دي كده واحط بدلها الانجستروم. حلو، ده اللي انا عايز اعمله. انا عايز احط جنب الخمسه 10 باور نيجاتيف 10. فدي تعملها ازاي؟ هو جنب الخمسه هنا مش في 10 باور نيجاتيف 7؟ شوف انت عايز تحول لايه؟ يعني انت مثلا عايز تحول لملي ولا المايكرو ولا الانجستروم؟ شوف عايز تحول لايه؟ انا عايز احول الانجستروم، يعني عايز احول ل 10 باور نيجاتيف 10 صح؟ شوف الرقم بتاعك اللي هو 10 باور نيجاتيف 7 ده ناقص له قد ايه ويبقى 10 باور نيجاتيف 10. بس بعيدا بقى عن النيجاتيف، يعني شوف السبعه ناقصها قد ايه وتبقى 10 3 صح؟ مش ناقصها تبقى 3. يبقى عارف تعمل ايه؟ ساعتها اضرب في 10 باور نيجاتيف الحاجه اللي انت جبتها دي في 10 باور نيجاتيف بوزيتيف الحاجه دي. يعني انا عرفت والله، عشان اول حاجه ببص لها اشوف انا محتاج قد ايه باور كام عشان احول للحاجه اللي انا عايزها، ففهمت ان انا محتاج 3، فتروح على طول قايل تضرب الرقم بتاعك ده 10 باور نيجاتيف الحاجه في 10 باور نيجاتيف ماينس الحاجه، 10 باور نيجاتيف الحاجه في 10 باور نيجاتيف ماينس الحاجه. ليه؟ لان انا طبعا لما عملت كده دول بواحد، ما انت مش هتضرب مثلا الرقم في 10 باور 3 كده، ما انت كده غيرت الناتج. لكن لما اضرب في 10 باور 3 في 10 باور نيجاتيف 3 كده كاني ما عملتش حاجه. عارف كاني لما اجي اعمل ايه؟ اجي اقول لك ال 10 جنيه بتاعتك دي انا زودتها 3 ونقصتها 3، يبقى كاني ما زودتهاش اي حاجه، ما انا زودتها 3 ونقصت 3، فهي ستيل ايه؟ ب 10. فهو ده نفس الحوار، رحت ضارب في 10 باور نيجاتيف 3 في 10 باور 3، يعني كاني ما عملتش حاجه. بس ده هيخدمني في ايه؟ هيخدمني ان انا هاخد ال 10 باور نيجاتيف 7 دي مع ال 10 باور نيجاتيف 3 ديت، دول بكام؟ ب 10 باور نيجاتيف 10. وهيتبقى كام؟ هيتبقى 5 في كام؟ في 10 باور 3. الله، مين دي؟ دي الانجستروم. يبقى في الاخر خالص الناتج بكام؟ ب 5000 انجستروم. ففهمت احنا بنعمل ايه؟ هنا ده كده الناتج. فهمت احنا بنعمل ايه؟ بعد ما طلعت الناتج هشوف انا محتاج باور كام بالبوزيتيف كده، يعني الناتج طالع لك 5 تايم 10 باور نيجاتيف 6 وانا عايزها بالانجستروم. هشوف الستة دي ناقص لها كام وتبقى 10 4، يبقى هضرب في 10 باور نيجاتيف 4 في 10 باور 4 بس كده، واخد ال 10 باور نيجاتيف 6 في 10 باور نيجاتيف 4 بقت 10 باور نيجاتيف 10 اللي هي دي كام؟ اللي هي دي على طول الانجستروم، وتضرب الايه المتبقي في الايه في ال 10 باور 4 بس كده. طيب تعالى كده نشوف المساله الجراف ده، عشان انا وعدتكم ان انا هحله لكم مسائل جرافس كتير يعني. بص، هو اول حاجه يهمني في الجراف ايه؟ الباشمهندس من غير ما تقرا المساله خليك برنس كده، خش هات الاسلوب. انت الجراف ده دلتا واي، وقايل لك ان الدلتا واي دي بالمليمتر، يعني اي رقم هتاخده على الواي لازم تضربه في ايه؟ في 10 باور نيجاتيف 3 عشان ده مليمتر يا حلو. حلو. وهنا قال لك ايه؟ الاكس اكسس بالنانومتر. بالنانومتر، اوعى تشوفها انها مليمتر، بص زنقها لك ازاي؟ بالنانومتر، يعني اي رقم في الاكس اكسس لازم اضربه في ايه؟ في 10 باور نيجاتيف 9، من نانومتر لمتر ب 10 باور نيجاتيف 9. اوكي طيب، فتعال نجيب الاسلوب. انا قلت لك اول حاجه تخش، اول خطوه خش هات الاسلوب. الاسلوب بيساوي ايه؟ واي على اكس، يعني خد الحاجه اللي على الواي حطها على الاكس، يعني هحط يا ريس دلتا واي على كام؟ على اللامدا. تاني حاجه قلت لك ايه؟ شوف القانون اللي بيربط الاكس بالواي، فتعالى كده ما عنديش غيره ان الدلتا واي هتساوي لامدا في ار على دي. انا عايز كام؟ انا عايز دلتا واي على لامدا عشان اجيب الاسلوب، فاللامدا دي كده هنزلها ايه؟ تحت هنا كده، هي دي مضروبه هنا باي فنزلها ديفايد، يبقى الدلتا واي على اللامدا هتساوي ار على دي. يبقى حضرتك الاسلوب بتاعك بيساوي كام؟ بيساوي ار على دي. قلت لك كده من غير ما نقرا المساله، هيديك واحده منهم وتجيب الثانيه. ليه؟ لان انت تقدر تجيب الاسلوب اساسا من الرسمه كرقم، وحتى قعدت في الحصه قعدت اعمل لك كده ومش عارف ايه، قلت لك هيديك واحده منهم وهيسالك عن الثانيه، قلت لك ما قلتش حاجه. فهنا الفكره في ايه؟ الفكره والله تعالى نقرا بقى المساله. بيقول لك ان الجراف ده يعني بين الدلتا واي واللامدا. فبيقول لك ايه؟ بيقول لك if the distance between the observation screen and the double slit barrier 1 متر، يعني مديك الديب 1 متر. هات لي الديستانس between two slits.
هات لي الديستانس بتوين تو سليتس اللي هو ايه، لا سوري يا شباب، هو مديك الار، سوري يا رجال، بص هو مديك الار، هو مديك الديستانس بتوين البارير والسكرين دي الار، فهو مديك الار اهو، مديك الار وطالب الديستانس. فشفت اداك واحده، اداك الار وطالب مين؟ طالب الديستانس. نعمل ايه؟ نروح نجيب الاسلوب على طول، لان انت المعادله دي كده او الايكويشن دي كده انت بقى هيبقى معاك فيها الاسلوب ويبقى معاك فيها الار، هيبقى ناقصها الديستانس، 1 انون في 1 ايكويشن تقدر تجيبها. طب اجيب الاسلوب بقى ازاي؟ بص تعالى على الرسمه كده، خد اول نقطه وخد اخر نقطه. فالنقطه دي خد الواي ده كده اهو، خد الواي ده كده، شوف الواي ده كام، حطه على الاكس ده بس كده. فالواي ده كام؟ النقطه دي الواي بتاعها بكام؟ ب7، يبقى الحته دي ب7، بس ابوس ايدك قول ايه؟ 7 تايم 10 باور نيجاتيف 3 عشان ما تلبسش. طيب احطها على الاكس، الاكس ده كده بكام؟ ب700 اهي، اكس ده كده ب700، وطبعا نضرب في ايه؟ في 10 باور نيجاتيف 9. طيب فساعتها اقول للاسلوب والله ان هو بيساوي 7 تايم 10 باور نيجاتيف 3 على 700 تايم 10 باور نيجاتيف ايه؟ 9. تعالى كده نشوف بالكالكوليتر هتساوي كام. يبقى 7 تايم 10 باور نيجاتيف 3 ديفايد، عشان خاطر لما تيجي تكتب 7 تايم 10 باور نيجاتيف 3 ما تكتبهاش كده كامله على الاله وتقول ديفايد، عشان الاله هتعملها غلط. حطها في فراكشن، حط في فراكشن كده، اعمل فراكشن كده واكتب فوق 7 تايم 10 باور نيجاتيف 3 عشان ما تضيعش مجهودك يعني، وتحت تكتب 700 تايم 10 باور نيجاتيف ايه؟ 9. طلعت معاك كام؟ طلعت معايا ب 10 باور 4. حلو، او 10000 يعني. فانا دلوقتي ايه اللي حصل؟ اللي حصل والله ان انا عندي هنا السلوب بتاعي طلع بكام اهو، السلوب بتاعي تعالى كده ايه، يبقى السلوب اللي هو بيساوي ار على دي طلع بكام؟ ب 10 باور 4. حلو، يبقى انا عندي عوض بقى بالار ديت اهي، 1 على دي طلع بكام؟ ب 10 باور 4. يبقى ساعتها عشان اجيب الدي هتطلع بكام؟ هنعمل ايه؟ هودي الدي دي هناك في طرف لوحدها صح؟ فهتبقى 10 باور 4 في دي بتساوي 1. طب انا عايز الدي بقى في طرف لوحدها، 10 باور 4 مضروبه في الدي، يبقى نزل 10 باور 4 ايه؟ تحت ديفايد. يبقى الدي بتساوي كام؟ 1 على 10 باور 4 اللي هي بكام؟ ب 10 باور نيجاتيف 4. حلو، دي كده بايه؟ تعالى كده ننضف بس الايه؟ الحاجات دي. يبقى كده الدي بكام؟ ب 10 باور نيجاتيف 4. طيب متر. ليه متر؟ لان انا حولت المساله كلها لمتر، فطبيعي اللي هيطلع بالمتر. يعني انا اثناء عوضت في الفراكشنز وعوضت في الحاجه وفي كل حاجه عوضت بالمتر، فطبيعي الناتج اللي هيطلع بالمتر. يعني دي ما تزنقهاش في مخك، وغير كده كده الاختيارات كلها بالمتر يعني. بس فدي هتطلع الاجابه ايه؟ 10 باور نيجاتيف 4. طب يا رجاله كده تعالى اديك حاجه كده مهمه قوي عايز اعرفه لك. واحنا عارفين ان الدلتا واي بتساوي كام؟ بتساوي لامدا في ار على دي، او ايه كمان؟ بص بقى ركز معايا، في المسائل بيعملوا حركه كده حلوه، يعني طبعا انا هحرقها لك فهتبقى حلوه بالنسبه لك. لو انا عندي دلوقتي هنا برايت فرنج كده، وهنا كده برايت فرنج كده، وهنا كده برايت فرنج كده، لو جيت قلت لك الديستانس بتوين السنترال فرنج والفرنج التاني اللي هو رقم 2، دي مش معناها البوزيشن بتاعه رقم 2، لان انا قلت لك احنا بنبدا اول حاجه الترقيم من صفر، فدي كده معناها صفر، دي كده دي 1، دي كده 2، يبقى ده رقم 2 اللي بيتكلم معاه. فهو بيقول لك الديستانس بتوين السنترال والسكند مثلا ب 0.6 مثلا. طيب انا عايز الدلتا واي، اعمل ايه؟ مفيش حد يجي يقول لي ان دي الدلتا واي. ليه؟ لان الدلتا واي يا حبيب قلبي لو انت مركز معايا هي بين السنترال والسنترال اللي بعديه، السنتر والسنتر اللي بعديه، لكن ده عامل السنتر والسنتر اللي بعد اللي بعديه. فهنا اعمل ايه؟ هنا والله بقول لك ان الدلتا واي هيبقى قانونها خلاص المسافه اللي هو مديها لك دي بينهم على حاجه اسمها الان. والان دي ايه؟ الان دي يعني يعني عدد الدلتا وايات اللي انت مريت بيها. انا هقول لك تحسبها ازاي. يعني انت دلوقتي الاكس دي كده كده هيديها لك اللي هي هنا بكام؟ ب 0.6. طيب الان دي نحسبها ازاي؟ الان دي ليها 3 كيسز، 3 كيسز. بص بقى صلي على النبي كده. اول حاجه انا عايزك تعمل ايه؟ عايزك والله لو انت هنا ادي الدلتا واي قلنا انها بتساوي اكس اللي هي المسافه اللي هيديهاني، اللي هو لما يكون مديني ايه مش بين سنتر لا، يعني لما يكون مديني مثلا بين ايه الاول والخامس، مسافه بين الاول والخامس، وعايز اعرف الدلتا واي. فانا بقول ايه؟ اكس على ايه؟
على ان كابيتال. هجيب الان كابيتال دي ازاي؟ بص الان كابيتال ليها 3 طرق. اول طريقه لو جه قال لك والله المسافه، يعني انا مديني الاكس دي مداني انها ديستانس خلاص بتوين مثلا الفيرست برايت فرنج تمام والفورس برايت فرنج. هعمل ايه عشان اجيب الان ديت؟ هقول الاوردر الكبير ناقص الصغير، ودي كده الان. شوف الكلمه الاوردر الكبير ناقص الصغير، يعني هقول 4 ناقص 1 فهنا كده ساعتها ايه؟ يبقى دي كده ساعتها 3. دي كده الان يا باشا. وساعتها حضرتك تروح تجيب لي الدلتا واي تقول لي انها بتساوي الاكس، المسافه اللي هو مديها لك اللي هي المسافه اللي بين الفيرست السنتر بتاع الفيرست والسنتر بتاع الفورس في المساله ديت، وتقسمها على ايه؟ على 3. طب لو عايزين نفهمها هقول لك انا بقى نفهمها ازاي. بص ادي والله الايه الاولاني اهو، ده رقم 0 يعني اللي هو السنترال، والتاني والتالت والرابع. ادي 1 2 3. انا قلت لك بين ايه؟ بين الفيرست اهو وبين الايه؟ الفورس اهو. ما تقوليش ان الفورس هو ده، لا الفورس في الرقم يا بابا، بنبدا من 0 1 2 3 4. طيب فهو مديني المسافه بين دي ودي اهي، مديها لي بكام؟ باي حاجه. انا بنقول عليها اكس، يعني هو مديك مثلا عليها مديها لك ب 0.6. طيب عرفت منين انا ان الان ب3؟ ما تركز معايا كده. هو انا عايز اسالك سؤال، هو من هنا كده، استنى اغير لك اللون بقى، من هنا كده لهنا في كام دلتا واي؟ شوف الكلمه في كام دلتا واي. تعال نحسب من هنا لهنا، دي كده دلتا واي. ومن هنا تعال اعملها لك بلون تاني، ومن هنا للي بعدها ادي دي دلتا واي. تعالى لون تالت بقى، الالوان خلصت. ايوه من هنا لهنا كده دي دلتا واي. من السنتر للسنتر اللي بعده دلتا واي، من السنتر ده للسنتر اللي بعده دلتا واي، من السنتر ده للسنتر اللي بعده دلتا واي. يبقى انا عندي كام دلتا واي؟ 3 دلتا واي. يبقى انا والله عرفت ان 3 دلتا واي هتساوي ال 0.6. يبقى جبت في الاخر الدلتا واي بتساوي كام؟ 0.6 على 3. طب ما ده اللي انا بقوله لك، ان انا بقسم المسافه على ان، الان دي رقم، فانا بدل ما اخليك تعجبها بالرسم كده بحفظها لك، ببصمجها لك يا اسطى. عشان ايه؟ ممكن يجي يقول لك ايه؟ يجي يقول لك الديستانس بين الفيرست خلاص وال50. هو ده مش هيحصل، لان طبعا يونج مش هي يعني البرايت مش بيقعد ل50 يعني. بس انا بقول لك يعني بديك مثال، هتقعد تعمل ايه؟ ترسم 50 واحده؟ اكيد مش طبيعي. فانا بديك الطريقه، فهي دي الفكره. انا بوريك ده جه منين. فوالله اول حاجه خلاص ان احنا بتحصل ان احنا بنقول ايه؟ لو هو جه قال لك الديستانس بين الفيرست مثلا برايت فرنج والفورس، او خد بالك مش شرط برايت او دارك، يعني الفيرست برايت فرنج والفورس برايت فرنج، او الفيرست دارك فرنج والفورس دارك فرنج. هو هيجي يقول لك دارك ودارك وبرايت وبرايت عموما يعني. هتبقى ساعتها تقول ايه؟ هتقول والله الدلتا واي هتساوي الاكس اللي هي المسافه بين الفيرست والفورس اللي هو مديها لي على الان دي هحسبها ازاي؟ الاوردر الكبير ناقص الاوردر الصغير. يعني هو لو كان مديك المسافه دي بين السكند مثلا برايت فرنج والفيفث برايت فرنج، بقول 5 ناقص 2، يبقى الان دي ب3. طيب في طريقه ثانيه للان، انا قلت لك في 3 طرق. طيب تعالى كده نشوف الطريقه الثانيه. ايه بقى الطريقه الثانيه؟ ادي اكس على كام؟ على ان هو والله يجي يقول لك ايه؟ يجي يقول لك بنفس الطريقه كده مثلا الديستانس بتوين السنترال اند مثلا ايه السنترال مثلا برايت، طبعا السنترال دايما برايت يعني مش محتاجه، اند ايه اند فيفث مثلا برايت فرنج. طيب هنعمل ايه؟ ولا اي حاجه. الباشمهندس قال لك ايه؟ قال لك الان هيساوي الاوردر الكبير ناقص الصغير. طب الصغير ده الاوردر بتاعه بكام؟ الاوردر بتاع السنترال كام؟ الاوردر بتاع السنترال 0، الاوردر بتاع الفيفث 5. فاقول 5 ناقص 0، يبقى الان ساعتها هنا بكام؟ ب5. واجيب المسافه اللي هي مديها لي بين السنترال وال5، اقسمها على 5، جبت كده ايه؟ الدلتا واي في الايه؟ في الحاله دي. حلو قوي كده. طيب تعالى كده ايه نشوف في كيس تانية. ايه الكيس التانية دي بقى؟ دي ركز معايا فيها. طب افرض هو ما قالكش اوردر بين، يعني افرض هو ما قالكش مثلا هات لي بين الفيرست مثلا والفورس، او مثلا بين كذا وكذا، ما ادكش اوردرز، رسمها لك. هنعمل ايه لو رسمها لك؟ بص يا باشا،
الموضوع بسيط قوي. تعالى كده ايه نشوف لو رسمها لك يحصل ايه. هو لو رسمها لك بمنتهى البساطه هنعمل ايه؟ اصل هو هيرسمها لك ومش هيديك اوردرز، يعني ممكن يعمل لك ايه بنفس الطريقه كده. بص مثلا دي كده اهي، ودي دارك طبعا، وادي البرايت اللي بعده كده كده اهي. وجا قال لك ايه؟ قال لك مثلا المسافه بين دي ودي مثلا 0.8 مثلا اهي. بس تعالى نخلي دي ايه ليها كده ايه ويتس يعني عشان نعرف نشتغل. طيب هعمل ايه هنا في الحاله دي يا باشا؟ امشيها زي ما انا قلت لك. شوف من السنتر، خد بالك هو هنا مديك ايه؟ مديك ان المسافه دي بين اتنين دارك ودارك. حلو كده. فانت شوف امشي من الدارك الاولاني خلاص للدارك التاني، وده كده دلتا واي. ومن الدارك ده للدارك ده ادي كده دلتا واي. ومن الدارك ده للدارك اللي بعده ادي كده دلتا واي. واحسبهم من مكان دلتا واي، ودي تبقى بتساوي المسافه دي بمنتهى البساطه. يعني ازاي؟ بص كده هقول ايه؟ هقول كده اهوت، هقول والله الدلتا دي من هنا اهي، من عند السنتر بتاع الدارك ده للدارك اللي بعده ادي دي دلتا واي ماشي اهي. ومن الدارك ده اهي، تعال اعملها لك بس بلون تاني. ومن السنتر بتاع الدارك ده للسنتر بتاع الدارك اللي بعده ادي دلتا واي ماشي. تعال نكمل يا باشمهندس. و اللون بقى يعني الالوان بتخلص من هنا كده للسنتر بتاع الدارك ده للدارك اللي بعده ادي دلتا واي. طيب اخر حاجه بقى عشان خاطر باشمهندس، والسنتر بتاع من الدارك ده للدارك دوت دلتا واي. اصبح المسافه دي واخده كام دلتا واي؟ واخده 4 دلتا واي. يبقى ساعتها والله 4 دلتا واي هتساوي كام؟ هتساوي 0.8. يبقى الدلتا واي هتساوي كام؟ 0.8 على 4. يعني هي لو قفلت معاك يا اسطى ممكن ترسمها. بس انا في الحاله دي انا مش عايز تفضل بقى ترسم وتعمل، انا اديتك طريقتين. تعالى بقى في الحاله دي نعمل ايه؟ في الحاله دي انا هقول لك حاجه لذيذه قوي. بص كده في الحاله دي هديك الزتونه بقى، اول اوف بقى الزتونه دي. مش عايزك ترسم ولا عايزك تعمل، بس عايزك تعمل حاجه لذيذه قوي. ممكن حضرتك تعد لي هو معدي على كام دارك في المسافه دي؟ شوف الكلمه معدي على كام دارك في المسافه دي ونقصها بواحد. يعني هو لو ما جاش قال لك اوردرز، لو ما جاش قال لك الديستانس بتوين مثلا فيرست اوردر وفيفث، او مثلا فيفث وسنترال، طالما ما ذكرش اوردر، في الاوردرز بعمل الاوردر الكبير ناقص الصغير، ودي كده الان بتاعتي. لكن لو مديك مسافه وسايب لك المساله كده لا اوردرز ولا غيره، يبقى هنعد فيه كام مثلا دارك في المسافه ديت واطرحها من واحد، ودي كده تبقى الان بتاعتك. وده ويلز تكنيك. بص يا باشا ادي هنا مثلا كده، دي كده واحد، ادي هو بعد من هنا لاخره، من هنا لهنا، يعني الاتنين دارك دول باخدهم معايا. فدي كده واحد دارك، وادي الاتنين 3 4 5، واقول 5 ناقص واحد، يبقى دي الان بتاعتي. وفعلا احنا لما جبناها لقينا ايه؟ لقينا ان هما فعلا كانت 4 دلتا واي. شفت عملنا ايه؟ بمسك من هنا اهو، بمسك من اول الايه؟ من اول المسافه ادي كان هنا في دارك، ده الدارك اهو، تاني دارك، تالت دارك، رابع دارك، وبقول 5 دارك. يعني باخد من ايه؟ المسافه من هنا لهنا، بحسب الاتنين اللي بينهم اهو. يعني بحسب من عند اول المسافه باديه منين، المسافه باديه يعني باخد البدايه بتاعه المسافه والنهايه بتاعه المسافه معايا عشان ما حدش يتلخبط. فهاخد البدايه بتاعه المسافه اهي، الدارك ده بحسبه اهو، حسبته دي 1 2 3 4، وباخد الخاتمه كمان بتاعه الايه؟ المسافه بتاعتي ادي كده 5، بطرحها ناقص 1. يبقى 5 ناقص 1 بكام يا باشا؟ 4. يبقى الان ب4 بس كده. وتيجي تعوض تقول الاكس على 4 كده جبت الايه؟ الدلتا واي. طب هو يا باشمهندس لو برايت مثلا، تعالى بص اهو 1 2 مثلا، تعالى كده ايه نبص. هو مديك، بص راسمها لك رسمه كده، مضلمها لك على الاخر، ومديك مثلا ان المسافه من دي مثلا نقول مثلا لايه؟ لدي خلاص ب 0.4 مثلا، ومش قايل لك اوردرز، مش قايل لك اوردرز. فالباشمهندس قال لك ايه؟ قال لك ابتدي من بدايه المسافه، احسب في كام ايه؟ في كام فرنج عندك ونقصه ناقص 1. تعالى فانا هنا ايه؟ هحسب من بدايه المسافه، بدايه المسافه اهي، يبقى ده الفرنج الاولاني، ده الفرنج الثاني، وبحسب الخاتم معايا، الخاتمه بتاعتي ادي كده 3 ونقص منهم 1، يبقى 3 ناقص 1 دي الان بتاعتي. يبقى والله ايه؟ يبقى انا عندي 0.4 على 2 هي دي الدلتا واي ايه بتاعتي. فانت كده عندك 3 طرق. لو مديك الاوردرز قلت لك تشتغل ازاي، لو سايبها لك كده قلت لك برضو ايه تشتغل ازاي. طيب تعالى كده نشوف الايه
المساله دي. فهو بيقول لك ايه؟ بيقول لك هنا مثلا الديستانس between two coherent sources حلو was ايه 1.6 ملم. بيقول لك المسافه بين تو كوهيرنت سورسز 1.6. مين التو كوهيرنت؟ قلت لك التو كوهيرنت اللي اللي عندنا اللي هم التو سليتس، لانهم بنسموهم تو كوهيرنت. فانا مديك الديستانس بكام؟ ب 1.6 ملم. حلو الكلام. بيقول لك ايه؟ بيقول لك لقينا بيقول لك وير ذا انترفيرنس فرنجز، الفرنجز موجودين على سكرين على بعد ات ذا ديستانس 60 سنتيمتر فروم ايه؟ فروم زم. يعني هم الفرنجز موجوده على سكرين على بعد 60 سنتيمتر من الايه؟ من التو كوهيرنت سورسز او من التو سليتس. يعني ده مين؟ ده الار. هو مديك المسافه يعني بين البارير اللي فيه التو سليتس او التو كوهيرنت سورس والسكرين. طيب بس احنا في حاجه كده نسيناها يا باشمهندس، فعلا نسينا التحويله. المفروض على طول تقول 1.6 في ايه؟ في 10 باور نيجاتيف 3. زي ما هنا برضو انت شاطر المفروض تقول ان الار بتساوي 60 تايم 10 باور نيجاتيف ايه؟ 2 على طول. حلو. فبيقول لك such that، ركز بقى، بيقول لك the center of third fringe was at ايه 0.6 from the center central يعني فرنج. يعني هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان السنتر بتاع السيرد برايت فرنج على بعد 0.6 من الايه؟ من السنتر بتاع السنترال ايه؟ فرنج. يعني من الاخر يعني يا حبيب قلبي هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك المسافه بين البرايت فرنج الثالث دوت والسنترال 0.6 ملم. حلو. يبقى احنا ناقص لنا نجيب ايه؟ ناقص لنا هنجيب الدلتا واي. فهقول ايه؟ هقول الدلتا واي والله بمنتهى البساطه بتساوي ايه؟ بتساوي الاكس اللي هو المسافه بين اللي هما مديهم لي دولت اللي هنا ب 0.6 على الان، عدد الان. طب والان لو مديك اوردر بقول ايه؟ الاوردر الكبير ناقص الصغير. فهنا هقول ايه؟ 3 ناقص ايه؟ 0. لان السنترال ايه؟ السنترال السنترال فرنج اللي هو بيبقى في النص ده الاوردر بتاعه بصفر. فاقول هنا ايه؟ 3 ناقص ايه؟ 3 ناقص 0. يبقى والله هقول ايه؟ 0.6 طبعا لازم احولها تايم 10 باور نيجاتيف 3 على كام؟ على 3 ناقص 0. كده جبت الايه؟ الدلتا واي ايه؟ بتاعتي. طيب تعالى نحسب. يبقى هتطلع بكام؟ هتطلع ب 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3. كده جبت الدلتا واي. بس شفت المسألة خلصت ازاي؟ تعالى برضه ارسمها لك. ادي 1 ادي 0 1 2 3 0 1 2 3. هو مديك المسافة بين السنترال السنتر بتاع الفرنج والسيرد برايت مديها لك بكام؟ ب 0.6. ولا تشغل بالك، والاكس على ان على طول. والاكس هنقول فيها اللي هي بكام؟ هنقول ان هي بنحط المسافه بتاعتي عادي بس طبعا هحولها لمتر. والان بقول الاوردر الكبير ناقص الصغير يعني 3 ناقص 0. بس كده يا شقيقه وخلصت. يبقى الدلتا واي بكام؟ ب 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3. حلو. تعالى كده نشوف. يبقى الدلتا واي اهوت، ممكن نحول لده. الدلتا واي هتساوي 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3. اوكي. و دي معانا اهيت الار معانا، ومعانا برضو الايه حبيبتنا الديستانس. ناقص ايه؟ بيقول لك قول لي ايه؟ بيقول لك then the frequency of used light equal كام؟ طيب هو دلوقتي القانون اللي بيربط الدلتا واي والار والدي في كام؟ في ايه؟ في لامدا صح؟ طب تعالى نجيب اللامدا وبعد كده نشوف الفريكونسي. ايه؟ تعالى نجيب اللامدا وبعد كده نشوف الفريكونسي. هنعمل ايه؟ بمنتهى البساطه يا باشا، دلتا واي بتساوي لامدا في ار على دي. وانت مضايق نفسك ليه؟ طيب انا عايز اللامدا في طرف لوحدها، جبناها من شويه. وادي الديستنس دي تحت يبقى دلتا واي اهي ملتبلاي ديستنس هتساوي لامدا في ار. عايز اللامدا في طرف لوحدها يبقى اخلص من الار. انجز يلا حالك. فهنشوف الايه؟ الار دي ملتبلاي او اديها تحت ديفايد. يبقى دلتا واي في دي على ار بتساوي الايه؟ بتساوي اللامدا. طب تعالى نعوض. يبقى هقول ايه؟ هقول اللامدا بتساوي دلتا واي. حط الدلتا واي 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3. طبعا افتح اعمل فراكشن عشان خاطري. 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3. انت بتعمل ايه دلوقتي؟ انا عايز اسال السؤال. ما تمسك الآلة يا ابني وتساعدني. يلا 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 حل كده. حل يلا واشتغل. احنا في معسكر يعني. طيب 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3 في ايه؟ في الار اللي هي ب 60 تايم 10 باور نيجاتيف 2. ابوس ايدك ما تنساش التحويلات ديت. فاهم حاجه يعني احسن حاجه ان انت تحط الجيفنز كده على جنب وتبقى الحاجه قدامك. على الار مدياني بكام؟ الار تصدق انا اساسا غلطت. يعني المفروض الدلتا واي 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3. حلو.
مضروبه في الايه في الديستانس اللي هي بكام ب 1.6 تايم 10 باور نيجاتيف 3 مقسومه على الار اللي هي بكام ب 60 تايم 10 باور نيجاتيف 2. حضرتك انا جبت اللامدا بكام ب 5.33 تايم 10 باور نيجاتيف 7. مش مهم، اوكي ده كده اللامدا، انا مبسوط. اوكي يبقى المساله كده ايه لحد دلوقتي كمساله توماس يانج خلصت. قول يا زمان ارجع يا زمان، كان حضرتك في علاقه بين اللامدا والفريكوانسي والسبيد. هو احنا مش قلنا السبيد بتاعت الويف في حصه المراجعه فاكرها؟ قلنا السبيد بتاعت الويف، معلش نمسح دي كده لان حضرتك السبيد بتاعت الويف بتساوي كام؟ بتساوي الفريكوانسي في اللامدا. طيب فاحنا دلوقتي في هوا في اير. طب وانت دلوقتي اللايت سرعته في الاير او في السبيس كام؟ 3 تايم 10 باور نيجاتيف 3 تايم 10 باور 8. يبقى احط 3 تايم 10 باور 8 بتساوي الفريكوانسي في اللامدا اللي انا اساسا ايه معايا. بس كده. حضرتك عايز الفريكوانسي مضروبه في رقم، يبقى هات الرقم ده ديفايد ايه هنا كده وديه بالديفايد. يبقى هقول 3 تايم 10 باور 8 خلاص كده اهو تايم 10 باور 8 ديفايد ال 5.33 تايم 10 باور نيجاتيف 7. طلعت كام؟ طلعت 5. طلع اللامدا الفريكونسي سوري ب 5.63 تايم 10 باور 14 ايه هرتز، اللي هي الاجابه رقم كام؟ رقم بي. فبس هو بايه بيرجع لك بالقديم يعني. لكن اهم حاجه انت في قلب اليونج انت عارف انت محتاج ايه، بعد كده تنقل على الخطوه اللي بعديها اللي هو طالب ايه حركه الفريكونسي دي مثلا. طيب تعالى كده نشوف المساله دي. بيقول لك ايه؟ بيقول لك اف ذا مونوكروماتيك لايت الويف لينس بتاعته بلامدا. هو مديلك بلامدا عشان الناس بتتضايق من السيمبلز. لامدا يا عم، يا عم 5 يا عم 6، لامدا اسمها لامدا عادي خالص مفيش مشكله. اوكي طيب ومديك ايه؟ بيقول لك ان if monochromatic light of a wavelength lambda is incident on the double slit where ال R بتساوي 10 باور 4. طيب يعني هو بيقول لك اللايت اللي هينزل على الدبل سليت بتوعي الويف لينس بتاعته لامدا، ومديك كمان علاقه ان ال R بتساوي 10 باور 4. اعتقد المساله دي ناقصه، هي ال R بتساوي 10 باور 4 في دي. طيب عرفت منين يا باشمهندس؟ مش عارف ايه، احنا هنألف مسائل وبتاع. طبعا ما بسمعش الكلام ده، اقول لك يا ابني اديك قلت يا باشمهندس وبتاع، فبتوقعها يا اخي مشيها. يعني انت دلوقتي في المساله كده في الامتحان حط لها دي ومشي حالك. يعني احنا كنا مثلا في يا جماعه والله اقول لك حاجه، كان مثلا في امتحانات كان عندنا كورسات صعبه قوي في الكليه اسمها السيركتس. فكنا مثلا ايه نطلع الناتج مثلا ب5 ومفيش في الاختيارات غير -5. نعمل ايه؟ نختار -5 على طول. يعني اختار النيجاتيف 5. يعني هو طلع ب5 خلاص، اهم حاجه المساله مش انت طلعت رقم. فانت عندك مثلا ايه نيجاتيف 3 ونيجاتيف 2 ونيجاتيف 5 ونيجاتيف 10. فكنا بنوهم نفسنا ان احنا اكيد غلطنا في ايه في ساين يعني، واكيد الخمسه دي هي نيجاتيف 5 وتختار على طول. احنا حرفيا لو كانت مساله مثلا ما يعني مالها يعني كده مش فاهمينها، كنا بنقعد نروح عاملين ايه سميشن اسيوم كذا على طول تفرض وتحل. فهنا الار ب 10 باور 4 دي، بس ده مش فرض، هي دي المساله كده. ربنا يوفقك يا رب ويوصلكم لاعلى درجات النجاح باذن الله. ركز واسعى وان شاء الله صدقني يا ابني السعي فعلا هتشوفه قدام، لاني انا بكلمك عن نفسي فعلا. الحمد لله ربنا وفقني كتير جدا. كنت باجي في لحظات اقف واحبط، بس كنت دايما اقول مقوله جاست دو ات، يعني فقط افعلها، عشان لما تيجي قدام وتوصل لحاجه هتفتكر ان انت فعلا الحمد لله ان انا ايه ما بطلتش وقتها او وقفت عن فعل اللي انا كنت بعمله ده. فده في اي حاجه، انت لو جاست دو ات اللي انت متضايق حتى من المذاكره ذاكر لك كل يوم حتى لو درس بسيط، صدقني هتيجي بعد شهر تلاقي نفسك ايه ده انا ذاكرت كل ده الحمد لله، فتلاقي نفسك نفسيتك ارتاحت. فطول ما انت بتسعى والله ربنا هيكرمك يعني. طيب عندك هنا الار بيساوي 10 باور 4 دي. طبعا الاختيارات كلها دلتا واي، فانا عايز اجيب الدلتا واي كده يعتبر يعني، فانا عايز اشوف الدلتا واي بكام. الدلتا واي هتساوي كام يا باشا؟ هتساوي لامدا في ار على كام؟ على دي. طب ما تعوض، المفروض اشيل انا الويف لينس واحط بداله كام؟ هو الويف لينس بكام؟ بلامدا، عوض يبقى حطيت لامدا. طب والار ب 10 باور 4 كام؟ دي. طب والديستانس بدي زي ما هي. يعني هو من الاخر هو مديك الديستانس بتوين الدبل سلت بدي خلاص، بس مديك بين البارير ده والسكرين اهي 10 باور 4 دي. بص واحده اهي
دي كده ب 10 باور 4 دي بس. فده الار بتاعك اهو، وداخل لك اللايت هنا بلامدا عادي. يعني هو مديك اللامدا الويف لينس بلامدا والديستانس بين السلوتس بدي، فانا عوضت هنا بدي وعوضت هنا بلامدا وعوضت عن الار ايه 10 باور 4 دي. الله، طب الدي دي مش هتطير مع دي؟ حلو قوي. يبقى الدلتا واي في الاخر بتساوي كام؟ بتساوي 10 باور 4 لامدا. يبقى الاجابه رقم كام؟ رقم بي. حلو قوي كده. طيب تعالى كده نبص على المساله دي. بيقول لك ايه؟ بيقول لك the distance between the double slit barrier and the observation screen equal كام؟ يعني هو طالب الار، هو عايز يعرف الار، عايز يعرف بين البارير ده والسكرين المسافه بكام. قول له طيب عينيا. فمديك الجيفن على الرسمه، يعني مديك مثلا ان اللامدا بتاعتي بتاعت المونوكروماتيك لايت اللي داخل ب 500 نانو، يعني 500 تايم 10 باور نيجاتيف ايه 9 كده حولت المتر. مديني هنا اول تكه هتقع فيها ان حضرتك هتقول لي ان الديستانس او الدي، يعني رمز الدي اللي هو الديستانس بتوين تو سليتس ب 0.05 ملم. هقول لك يا حماده البس. ليه؟ لان هو مديك نص المسافه. لو خدت بالك انا كنت بقول لك الحته الزرقاء دي كلها كده، الحته الزرقاء دي كلها كده دي الديستانس، وحضرتك مديك نصها، يبقى الدي هتساوي كام؟ 2 في 0.05. فلو طلعت من الحته الاولى ممكن تلبس في الحته الثانيه اللي انت تنسى ايه التحويله، لان دي بين ايه متر، فتضرب في تايم 10 باور نيجاتيف ايه 3. شراني قوي الراجل ده، يعني شراني قوي. ولو طلعت بقى من كل الحاجات دي هتيجي تلبس في ان انت مش تبقاش عارف تجيب الان، بس الباشمهندس قال لك ايه؟ قال لك هعرف اخليك تجيب لك الان. مديك المسافه بين السنتر ده والسنتر ده ب 12 ملم. حلو. يبقى انا عايز الدلتا واي. هي الدلتا واي هتساوي كام في الحاله دي؟ ايه؟ هتساوي اكس اللي هي المسافه اللي مديها لي ديت على الان. باشمهندس قال لك يا ابني طالما ما ادكش اوردرز استخدم وائلز لو. قال لك ايه؟ قال لك عد لي كام في كام فرنج في الديستانس دي. حلو. وببتدي من بدايه الديستانس لنهايتها، بعد من البدايه لاخر النهايه. فهنا والله عندي دارك فرنج ادي رقم 1 2 3 4، يبقى عندي في المسافه دي كام؟ 4. يبقى الان في الحاله دي اللي هو مش مديك اوردرز، بقول الان كام؟ عدد الفرنجز ناقص ايه؟ ناقص 1. يبقى الان هنا هتساوي كام؟ 4 ناقص 1 اللي هي ب 3. بس كده. ودي 12 ملم، يبقى حضرتك هتساوي كام؟ هتساوي 4. وطبعا ما تنساش تحاول ان انت تضرب في 10 ايه باور نيجاتيف ايه 3. 10 على ايه؟ على 10. طيب يبقى ناقص لي ايه؟ ناقص لي ان انت تجيب الار. هتعوض في القانون. طب ما انت عارف ان الدلتا واي هتساوي لامدا في ار على ديستانس. انا عايز الار في ايه؟ في ترم لوحده. طيب تعال نفكر. انا عايز دي في ترم لوحدها، يبقى هخلص من اي حاجه جنبها. هخلص من الديفايد الاول، الديفايد ده هو الدي باي، يبقى هتبقى دلتا واي في ديستانس هتساوي لامدا في ار. انا عايز الار في طرف لوحده مضروب فيها هي اللامدا، يبقى اودي اللامدا دي ايه؟ تحت ديفايد. يبقى في الاخر جبت ان الار يا باشا بيساوي كام؟ بيساوي دلتا واي في دي على الايه؟ اللامدا. طيب تعال بس نكتبها بشكل يعني يليق بالمشاهدين. يلا. فهنقول ايه؟ هنقول دلوقتي الدلتا واي في الديستانس على اللامدا. اوبا بس. يبقى ده بيساوي ايه؟ بيساوي الار. تعال نعوض بقى. الدلتا واي بكام؟ جبناها بكام؟ ب 4 تايم 10 باور نيجاتيف 3. جميل. مضروبه في الايه؟ في الدي اللي هي بكام؟ ب 2 في 0.05 في 10 باور نيجاتيف 3. جميل جدا. ده كله مقسوم على كام؟ مقسوم على اللامدا اللي هي بايه؟ ب 500 نانو. يبقى 500 تايم 10 باور نيجاتيف ايه 9. صح كده؟ فطلعت بكام؟ طلعت ب 0.8. بس هي خطوات حل، وانا سهلت عليك في الحته اللي بتاعت الان دي، وان شاء الله ايه تظبط الدنيا. طيب بص كده، دي مساله صعبانيه شويه. مساله صعبانيه لو انت ما بتسمعش كلامي. يعني هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك الريشيو بتوين الويتس اوف سنترال السنترال يعني برايت فرنج اللي هي في المنتصف ليه لما تستخدم. عايز يعني بص، هو عايز الويتس بتاع الفرنج بتاع اللي هو اللي في السنتر. يعني هو بيتكلم عن دلتا واي. خلاص بيتكلم عن دلتا واي، ويتس اوف فرنج يعني دلتا واي. فهو بيكلمك على الدلتا واي. عايزها في ايه؟ عايزها لما تستخدم مره ريد، عايز الريشيو بينها لما تستخدم مره ريد لايت للويتس بتاع الايه لما تستخدم فايولوت لايت. يعني ايه؟ واحده واحده عشان الموضوع كده ايه لازم نتأنى فيه. اول حاجه بيقول لك الريشيو خلاص بتاع الايه الويدز فرنج، يعني الريشيو بتاع الدلتا واي. جميل. لما تستخدم ريد، يعني عايز الدلتا واي لما ايه لما تكون بتستخدم ريد اند اتس ويدز الويدز لما تستخدم فايولوت.
يعني هو عايز الريشيو بين الدلتا واي لما تستخدم ريد على الدلتا واي لما تستخدم ايه فايولوت. بيقول لك الرقم ده تتوقع ان هو يكون اقل من 1 ولا بيساوي 1 ولا اكبر من 1. بص يا حبيب قلبي، الموضوع بمنتهى البساطه. هو هنا لما انا اغير اللايت نفسه يبقى انا كده بلعب في ايه؟ لو انت جامد قوي، هو خد بالك هو قال لك withholding the other factors constant، يعني انا لا غيرت في الدي ولا في الار، انا غيرت في نوع اللايت، يعني غيرت في ايه؟ في اللامدا. طيب فانت دلوقتي المفروض الدلتا واي مش عارف انها دايركت مع اللامدا، وانا بكون مثبت الباقي، يعني بكون مثبت الديستانس والار. حلو، بص بقى مرحله الدايركت دي لو هي دايركت، يعني لو انت حاجه دايركت مع حاجه، تقدر تقول ايه ساعتها؟ تقدر تقول دلتا واي 1 على دلتا واي 2 هتساوي لامدا 1 على لامدا 2، يعني ساعتها ال1 هيشوف 1 قدامه لانه دايركت معاه. طب لو انفرس، يعني بديك مثال، يعني مثلا اكس انفرس مع واي، عارف ساعتها اكتبها ازاي؟ هقول اكس 1 على اكس 2 هتساوي واي 2 على واي 1. ال1 هتشوف الواي 1 بتاعتها تحت عشان هي ايه؟ انفرس معاها. لكن الدلتا واي دايركت مع اللامدا، فدلتا واي 1 هتشوف لامدا 1 فوق، ودلتا واي 2 هتشوف لامدا ايه؟ لامدا 2 2 تحت برضه زيها هنا، يعني دلتا واي 2 تشوف لامدا 2 تحت. طيب يبقى بمنتهى البساطه لو انا دلوقتي هنا كده عايز اجيب الريشيو الجميل اللي هو مديهوني ده، هعمل ايه؟ اللي هو ايه؟ اللي هو نرجع لمسألتنا ان هو بيقول لك دلتا واي ريد على دلتا واي فايلوت، دي هتساوي كام؟ هتساوي لامدا ريد على لامدا فايلوت. احنا اتفقنا عشان هما ايه؟ عشان هما في الحالة دي مثبتين كل حاجة، فالدلتا واي دايركت مع اللامدا، فبالتالي الريد لازم تشوف ريد قدامها اللامدا الريد بتاعتها عشان هما دايركت. طيب برضو اقل من 1 ولا قد 1 ولا ايه؟ انا قلت لك عايزك تحفظ لي رقمين بس يا ابني، وقلت لك عشان خاطري ايه هما؟ بص اكيد مش هنحفظ السبيكترم، يعني مفيش حد بيعمل كده في الدنيا، ولو ده حصل يبقى غباء. ان انت عندك الفيزيبل لايت سبيكترم بيبقى من 400 نانومتر ل 700 نانومتر، يعني الالوان او الضوء اللي احنا بنشوفه سواء ابيض احمر اخضر مش عارف ايه، الحاجات دي كلها من ويف لينز من 400 نانومتر ل 700 نانومتر. طيب قلت لك ال 400 نانومتر ده الفايلوت، وال 700 ده الريد، قلت لك احفظ لي الرقمين دول بس. يعني حضرتك عارف ان لامدا ار بكام؟ اللي هي الريد ب 700 نانومتر، جميل، واللامدا فايلوت ب 400 نانومتر. يعني حضرتك عارف ان اللامدا، تعال نغير اللون بقى ده كده، حضرتك عارف ان اللامدا ار اكبر من اللامدا فايلوت. ليه؟ اللامدا ار ب 700 لكن اللامدا فايلوت ب 400. طيب يبقى لما اقسم اللامدا ار اللي هي رقم كبير على رقم اصغر منها، هو انت لو قلت 5 على 4 او مثلا 6 على 3، المهم ان اللي فوق رقم كبير واللي تحت اصغر منه، دي يا بابا طالما في النوميريتور في الفراكشن، طالما النوميريتور بيبقى اكبر من الدومينيتور يبقى يطلع اكبر من 1. لكن لو النوميريتور اقل من الدومينيتور يبقى الناتج هيطلع اقل من 1. فهنا النوميريتور اللي هو اللامدا ريد اكبر من الدومينيتور، يبقى يطلع ايه؟ اكبر من 1 بس كده. يبقى دي تطلع جريتر ذان 1 عشان النوميريتور في لامدا ار اللي هو اكبر من اللامدا فايلوت، يبقى النوميريتور اكبر من الدومينيتور، يبقى ساعتها الناتج بتاع الفراكشن ده هيطلع ايه؟ جريتر ذان 1. شفت اللفه؟ هي لفه حلوه بس انا برضو ايه مديك ان انت ازاي ايه تخرج منها يعني. طيب تعالى كده نبص على المساله دي، بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان يونج دبل سليت اكسبيرمنت وين يوزنج جرين لايت ويف لينز، مديك ان الجرين، مديك ان اللامدا جرين بكام يا حبيب قلبي؟ ب 550 نانومتر، اضرب في تايمتين باور نيجاتيف ايه 9. خلاص يا باشمهندس عرفنا بقى، خنقتنا. ولو بيقول لك السيبريشن بتوين سنترز اوف تو سكسيسيف انترفيرنس فرنجز اوف ذا سيم تايب 0.275، يعني بيقول لك ايه الديستانس بين سنتر السنتر وسنتر، يعني سنتر فرنج وسنتر فرنج والاثنين ورا بعض بالرقم ده، طالما ونفس النوع. خدت بالك؟ بس خد بالك الدلتا واي دي لازم يبقى ايه؟ برايت وبرايت، يعني سنتر بتاع برايت وسنتر بتاع البرايت اللي بعده، سنتر بتاع دارك وسنتر بتاع الدارك اللي بعده. لازم يكونوا هما اولا لازم يكون السكسيسيف ورا بعض، ولازم يكونوا نفس النوع، برايت وبرايت ودارك ودارك. فهو مديك مأمنك، يعني قال لك سكسيسيف وقال لك ايه سيم تايب. فهو دلوقتي مديك ان الدلتا واي في حاله الجرين لما استخدمنا جرين 0.275. اوكي الكلام ده تايمتين باور كام؟ نيجاتيف 3. طيب فبيقول لك ايه؟ بيقول لك بقى وين
violet light of wavelength is used. دي كده كيس تانية، يعني دي كده كيس 1. خليك منظم، كيس 1 ودي كده كيس تانية. بيقول لك بقى لما دخلت لايت فايلوت ايه اللي حصل؟ اولا قال لك ان اللمضه بتاعت الفايلوت بكام يا حبيب قلبي؟ ب 400 نانومتر. يعني 400، ما انت حافظها المفروض، يعني 400 ايه؟ 400 تايم 10 باور نيجاتيف ايه 9. طيب بيقول لك different fringes were obtained، يعني بيقول لك طلع على السكرين فرنجز تانية مختلفة. طبيعي ما انت غيرت اللمضة. طب حد يجي يقول لي الدلتا واي المفروض تزيد ولا تقل؟ يعني الدلتا واي تزيد ولا تقل؟ المفروض ايه؟ المفروض تقل، صح؟ ليه؟ لان انا دلوقتي اللمضه قللتها. يعني هي لما كانت 550 طلعت ب 0.275. لما قللت اللمضه، مش اللمضه دايركت مع الدلتا واي، المفروض الدلتا واي ايه؟ تقل. طيب فبيقول لك ايه؟ بيقول لك then the distance between the centers of two successive interference او two successive interference fringes of the same type في حاله in case of violet كام؟ يعني هو عايز الدلتا واي في حاله الفايلوت بكام؟ طيب وطبعا هو في الحالتين لا غير الديستانس ولا غير الار، وحتى هو ما ذكرهمش يعني، بس هو كده معناه ان هو ما غيرهمش. يبقى في الحاله دي لازم تفكر ان انت لازم تلاقي طريقه تانية، اللي هي طريقه الايه؟ طريقه الريشيو دي ما تنساهاش ابدا. ان انت والله تقول ايه؟ طب ما انا عارف ان الدلتا واي دايركت مع اللامدا، يبقى انا لو قلت دلتا واي جرين على دلتا واي فايلوت مش هيساوي لامدا جرين على لامدا فايلوت، عشان اللامدا دايركت مع الدلتا واي، لسه قايلينها من شويه. طيب فالفكره في ايه؟ الفكره انا بقول لك كمان تتاكد من حته ان انت تكون متوقع ان الدلتا واي قلت، لان انت قللت اللامدا اللي هي دايركت مع الدلتا واي، ما تخليش بقى زعق. فايه الدنيا؟ الدنيا هنا ان انا هشتغل ان انا هعوض معايا كل حاجه. هقول ايه؟ دلتا واي جرين اهي 0.275 تايم 10 باور نيجاتيف 3 على الدلتا واي فايلوت، حلو، بيساوي اللامدا جرين اللي هي ب 550 تايم 10 باور نيجاتيف 9 على اللامدا فايلوت اللي هي ب 400 تايم 10 باور نيجاتيف 9. حلو. ايه اللي هيحصل؟ كروس مالتيبليكيشن يا ريس، دي في دي، دي في دي، ديفايد دي. يبقى هقول كام؟ 0.275. طبعا انت ممكن تطير ال 10 باور نيجاتيف 9 دي مع 10 باور نيجاتيف 9 دي عشان خاطر اكون شاكر ليك جدا يعني لذوقك، فيا ريت تكون بتحل معايا برضو دلوقتي. ف 0.275 10 باور نيجاتيف 3 في 400 على 550 طلعت كام؟ طلعت الدلتا واي فايلوت بكام؟ ب 2 تايم 10 باور نيجاتيف 4. طيب هل ال 2 تايم 10 باور نيجاتيف 4 اقل من 0.275؟ طبعا. بس اول حاجه خلينا نقول حاجه، هو اول حاجه انا عايزها بالمليمتر، صح؟ يبقى انا هشوف ان انا عشان احول لمليمتر اعمل ايه؟ اولا انا عايز ال4 دي مش تنزل ل 3، صح؟ يعني لو كانت تبقى نيجاتيف 3 تبقى زي الفل. يبقى انا محتاج ايه؟ محتاج الفرق بين اللي انا عايزه واللي عندي اللي هي الاربعه. انا عايز انزل لكام؟ 10 باور نيجاتيف 3 وانا عندي 10 باور نيجاتيف 4. شوف الفرق بينهم كبوزيتيف كده، الفرق بين الاربعه والثلاثه كام؟ 1. يبقى اضرب ال 2 تايم 10 باور نيجاتيف 4 دي في 10 باور 1 في 10 باور نيجاتيف 1، الحركه اللي انا علمتها لك. طيب هاخد دي مع دي، 10 باور نيجاتيف 4 في 10 ب 10 باور نيجاتيف 3، هيتبقى كام؟ 2 في 10 باور نيجاتيف 1. دي كده بكام؟ ب 0.2. يبقى انا وصلت 0.2 تايم 10 باور نيجاتيف 3، يعني 0.2 ملم. دي كده الدلتا ايه؟ دي كده الدلتا واي فايلوت. ففعلا الدلتا واي فايلوت قلت عشان استخدمت ايه؟ لامدا اقل. ليه 0.2 فعلا اقل من 0.275؟ فدي كنت متوقعها عشان برضو ايه؟ لو طلع لك مثلا 5 ملم الاجابه تبقى عارف انك غلط، يبقى عارف ان اكيد في غلطه. فدي طريقه للتشيك برضو. طيب تعالى كده نشوف المساله دي. بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان ذا يونج دبل سليت مونوكروماتيك لاين اوف ويف لينث لامدا از يوزد. حلو، مدان انها بلامدا. بيقول لك انا عايز اعرف الباس ديفرنس بتوين التو لايت ويفز ات فورس برايت فرنج ايكوال كام. يعني هو عايز يعرف ان والله عند البرايت فرنج اللي هو فورس برايت فرنج كان الباس ديفرنس بكام. انا قلت لك ايه؟ قلت لك يا حبيب قلبي السنترال اهو برايت ده الام بتاعته بكام؟ بزيرو، صح؟ يعني لو جيت انا مش جيت قلت لك في حاجتين لو تفتكر، قلت لك في البرايت خلاص الباس ديفرنس عشان اجيبه بتساوي كام؟ بتساوي ام في لامدا. طيب وقلت لك ان الباس ديفرنس في حاله الدارك فرنج كانت بتساوي كام؟ كانت بتساوي ام زائد نص في لامدا. حتى قعدت اقول لك اوعى تنسى البراكت عشان خاطري،
صح كده؟ صح كده. فالام دي قلت لك ايه؟ الام دي الاوردر. يعني مثلا لما اجي اقول لك الفيرست برايت، كلمه فيرست دي يعني الام ب1. لو جيت قلت لك السنتر برايت يبقى الام بزيرو. لو جيت قلت لك الفيرست دارك خلاص يبقى ايه؟ يبقى الام ب1. بس هي دي الفكره. الفكره هنا بمنتهى البساطه هي انت دلوقتي حضرتك الاوردر بتاعك بكام؟ فالاوردر دوت على حسب ما انت بتناديه. يعني انت مثلا لو قلت ايه، لو يعني انا لما اجي اقول الفيرست برايت الام ب1، السكند برايت الام ب2، ده معناه كده الام بيساوي الاوردر. طيب فهنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عايز اعرف الباس ديفرنس في برايت. اول حاجه برايت يبقى انا عارف ان الباس ديفرنس بام في لامدا. تاني حاجه بيقول لك ايه؟ بيقول لك فورس برايت فرنج يبقى الام ب4، يبقى 4 لامدا. بس طبعا مساله ايه؟ بسيطه جدا. طيب يا شباب تعالى كده نشوف معانا اخر مساله. عايز اوضح لك فكره الاول كده. هو احنا المفروض لما بنستخدم مثلا لامدا قليله صح، يبقى الدلتا واي هتقل. طب هي لما الدلتا واي تقل ايه اللي بيحصل؟ بص، هي لما الدلتا واي تقل ده معناه ان الايه؟ معناه ان الويتس بتاع الفرنج بدل ما كان كبير مثلا كده خلاص هيقل، هيبقى صغير كده. فلما يبقى صغير كده هيحصل كثافه كتيره. يعني ايه كثافه كتيره؟ يعني مثلا لو انا عندي مثلا كنت بستخدم مثلا لامدا كبيره مثلا، فكانت مطلعه لي في السكرين السكرين بتاعتي كانت طالعه كده، طالعه بالمنظر ده. فلما اجي استخدم لامدا قليله الويتس ده هيقل خلاص. فلما يقل ايه اللي يحصل؟ هتلاقي هيقل ونفس السكرين، بص اعتبر ان المسافه دي هي المسافه دي خلاص، هتلاقي في نفس السكرين نفس حجم السكرين بقى عندي فرنجز كتيره، بقى عندي فرنجز كتيره، فبقى عندي بالمنظر ده كده اهو. اهو بقى عندي فرنجز ايه؟ كتيره. ليه؟ يبقى انا اول حاجه لما اقلل الدلتا واي، وانا قللتها، فلما قللتها بقى عندي ايه؟ كثافه، بقى عندي فرنجز كده ورا بعض ورا بعض ورا بعض كتيره. يعني تعالى اديك مثال، بص كده، بص الرسمه دي كان مثلا الاول الايه؟ الفرنج ويتس بص عامل ازاي؟ كبير ازاي اهو بالمنظر ده، الفرنج ويتس كبير اهو. طيب فدي معناها ان كانت لامدا كبيره، يعني جيت انا قللت اللامدا، بص في نفس المسافه، في نفس المسافه اهي، بص نفس المسافه ايه؟ نفس الديستنس، بص بقى في عدد فرنجز كتيره ازاي؟ ليه؟ عشان الدلتا واي قلت، الشريحه الويتس بتاعها اقل، فبقى في ايه؟ بقى في شرايح كتير خدوا نفس الايه؟ بقى في شرايح كتير في نفس الحيز اللي هو كان هنا اهو. يعني من الاخر، يعني هديك مثال، صندوق خلاص حطيت مثلا فيه 3 كور كبار صح؟ طيب فانت جيت قللت حجم الكور، خليت الكور صغيره، ما هو نفس الصندوق هياخد ساعتها 3 كور صغيره ولا ممكن ياخد 10 كور صغيره؟ يعني بالمنظر ده كده صندوق اهو حطيت فيه كوره، الثانيه، الثالثه. طيب لما اقلل حجم الكوره نفس الصندوق هياخد ساعتها كام؟ هياخد 10 كور. ليه؟ لان انا قللت الحجم. فهو نفس الحوار هنا، انا قللت الويتس بتاع الفرنج، فبالتالي في نفس المسافه هتلاقي ايه؟ هتلاقيهم هم مترصصين جنب بعض كده وايه؟ وبقوا كتير، يعني بقى في الكثافه ايه؟ زادت. طيب تعالى كده نشوف. فجاي بيقول لك هنا المساله دي حلوه قوي وركز فيها بقى، دي بنختم بيها يعني. بيقول لك a red light of wavelength 6000 انجستروم. طيب يعني هو مديك ان الويف لينس بتاع الار بكام؟ ب 6000 تايم 10 باور نيجاتيف 10. طيب جميل جدا، كمل كده، تعالى بس نعدلها عشان يبقى ايه الدنيا كده ايه واضحه. طيب اهو كمل كده، بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان fill on a double slit separated by a distance 2 تايم 10 باور نيجاتيف 4. يعني هو بيقول لك يعني ان اللايت دوت الضوء بتاعك دوت واقع على دبل سليت خلاص، الديستانس بتاعها بكام؟ ب 2 تايم 10 باور نيجاتيف 4. اوكي اللايت ده واقع على دبل سليت الفاصل بينهم 2 تايم 10 باور نيجاتيف 4، يعني الدي مديها لك ب 2 تايم 10 باور نيجاتيف 4. عشان خاطري امشي كذا حاجه، يعني دايما تاكد ايه؟ عشان خاطر تاكد من اليونتس يعني. طيب تعالى كمل، بيقول لك سو ان انترفيرنس باترن ابير اون ايه؟ ابيرد اون ايه؟ سكرين سكرين 1 متر اواي فروم ذا ايه؟ دبل سليب بارير. يعني هو بيقول لك في الاخر خالص بعد التجربه ما عملوها على ان هم حاطين ريد، في الاخر خالص بان لك بقى فرنجز معينه على السكرين اللي هي بتبعد 1 متر من الايه؟ من الدبل سليت ايه؟ بارير. يعني هو مديك مين؟ مديك الار. حلو.
الار بكام؟ ب1 متر. لحد دلوقتي لذيذ. تعالى بقى مثال يعني كيس تانية بقى، يعني دي كده لحد دلوقتي كيس 1، هو بيهري في كيس 1. فجاي قال لك ايه؟ قال لك if the red light is replaced by violet light. يعني انا حطيت دلوقتي ايه؟ violet light. الويف لينس بتاعته ب 4000 انجستروم، يعني هو دلوقتي مديك لامدا في ب 4000 انجستروم. طبعا واضح جدا ان انا حضرتك قللت الايه؟ اللامدا، يعني هقلل الايه؟ الدلتا. يعني نفس السكرين اللي كان شايل فرنجس ريد قليله هيشيل فرنجس فايولوت كتيره، عشان الدلتا واي قلت، عشان اللامدا قلت. فدي كده في دماغك يعني. قال لك ويز هولدنج ذا اذر ايه دايمنشنز، ما غيرتهمش، يعني لا غيرت في الار ولا غيرت في الدي. طالما قال لك ان هو لا غير في دي ولا دي، اجري على طول استخدم الريشيو. لان هو لو قال لك ان هو غيره، يبقى امسك بقى القانون، قول ايه؟ قول والله انا عارف ان الدلتا واي بتساوي مثلا لامدا في ار على دي. امسك كيس 1، هو مديني مثلا الديستانس والار واللامدا. امسك كيس 1 هات الدلتا واي بتاعتها، وامسك كيس 2 هات الدلتا واي بتاعتها. ده الكلام ده اللي هو قال لك غيرت في الار والدي. لكن هو بيقول لك الار والدي ثابته. طب ما لما الار والدي تثبت، يبقى انا اقدر استخدم ان الدلتا واي مالها دايركت مع اللامدا، وساعتها اقدر ايه؟ احل بالريشيو، والريشيو ده اجمل حاجه تحل بيها الحقيقه يعني. طيب فتعالى كده نحل بالريشيو. احنا برضو لسه ما عرفناش هو سائل في ايه، بس معلش عشان خاطري. طيب يبقى دلتا واي ريد على دلتا واي فايلوت هتساوي لامدا ريد على لامدا فايلوت. اوكي تعالى عوض كده. يبقى دلتا واي ريد على دلتا واي فايلوت. انا عندي مشكله يا جماعه ان الريد الار دايما بتاعتي شبه الفي، فدي مشكله كبيره جدا. بس ايه، خلينا احددها لكم ان دي ار اهي ار. طيب فالكلام ده هيساوي ايه؟ الكلام ده هيساوي اللامدا ار اهي، دي ار يا جماعه عشان خاطري، معلش دي ار اهي عشان خاطري. فهنقول ايه؟ هنقول انها ب 6000 تايم 10 باور نيجاتيف 10 على اللامدا في اللي هي ب 4000 تايم 10 باور نيجاتيف 10. طبعا 10 تايم ال 10 تايم 10 باور نيجاتيف 10 هتطير مع 10 تايم 10 باور نيجاتيف 10، هتبقى يعني 6000 على 4000 اللي هي دي بكام؟ ب 3 على 2. حلو الكلام. طيب تعالى طير كل ده كده اهي، تعالى كده طير كل ده. يعني جبت ان الدلتا واي ريد على الدلتا واي في بكام؟ ب 3 على 2. طيب بواحد ونص يعني. طيب تعالى كده نقرا نشوف بقى المسألة عايز ايه. بيقول لك what is the order of the bright fringe of the violet light whose center will appear at the same position of second او as the second bright fringe of red. يعني ايه؟ يعني بمنتهى البساطة هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عايزك تقول لي الاوردر بتاع البرايت فرنج في حالة الفايولوت، خلاص؟ يعني انهي اوردر موجود عند السكند اوردر بتاع الريد. هي الموضوع معقد شويه بالنسبه لك بس انا هفهمك. بص كده، تعالى كده ايه افهمك. انت في حاله الريد يا حبيب قلبي كانت الدلتا واي بتاعتك كبيره، صح؟ فلو هنفترض ان السكرين بتاعتي مثلا من هنا لهنا، فهي كانت شايله بالمنظر ده اهو. اتاكد بس من حاجه. اوكي اهو اهو. فهي كانت شايله 0 1 2، السنتر برايت والفيرست برايت والسكند برايت. فانت لما استخدمت بقى الفايلوت، الايه؟ اللامدا قلت، فالدلتا واي ايه؟ قلت. فبالتالي في نفس المسافه، بص في نفس المسافه مستني انت حضرتك ايه؟ فرنجز اكتر، صح كده؟ اهو مستني فرنجز اكتر، فرنجز اكتر. فهو عايز يعرف الاوردر بتاع الفرنج اللي ما كان موجود عند البوزيشن بتاع السكند ريد ده. يعني ده كده الايه؟ الريد برايت فرنج كان عند بوزيشن معين. هو بقى عايز يعرف الاوردر بتاع الفايلوت، هل الاوردر الكام؟ طبعا احنا متخيلين انه اكيد اوردر اكبر من 2. ليه؟ لان احنا عارفين ان بسبب ان الدلتا واي قلت فهيبقى فيه دلتات كتيره قوي، هيبقى فيه فرنجز كتيره قوي. في حاله زي دي اعملها ازاي؟ اقول لك انا، مش هو بيكلمك عن بوزيشن معين؟ مش هو عايز يعرف عند البوزيشن ده؟ يعني عارف هو صايع قوي ليه؟
ولا يفرق معاك الكلام ده. انت شوف السكند اللي هو عمال يهري عليه ده في البوزيشن بتاعه رقم كام، في فين يعني بالظبط. خلاص. وشوف يعني مثلا هنا مثلا عند بتاع العصير اللي في فيصل مثلا، فانا هشوف عند بتاع العصير اللي في فيصل لما استخدمت بقى فايلوت اوردر رقم كام اللي واقف. هو ده اللي عايز يعرفه. يعني شفت هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عندي الاوردر رقم 2 لما استخدمت ريد هو واقف عند بتاع العصير. قول لي بقى لما انا استخدمت فايلوت اوردر بتاع الفايلوت ده رقم كام اللي واقف عند بتاع العصير. يبقى اذا هو مستخدم يعني السكند برايت فرنج دي بتاعت الريد كبس عشان افهم هو عايز عند بوزيشن ايه. طيب هعمل ايه؟ بمنتهى البساطه، مش من هنا لهنا دلتا واي ريد، ومن هنا لهنا دلتا واي ريد. يعني انا عايز اعرف التو دلتا واي ريد خلاص مين. بص اكتبها لك حتى بالعربي اهو، او اوردر كام، خليها اوردر كام اهو، اوردر كام واقف تبع الفايلوت. ده اعملها ازاي؟ بمنتهى البساطه. مش انت عارف ان البوزيشن عند اتنين لامدا ريد صح؟ طب ما تيجي نعوض، يعني ما تيجي نعوض بالايه؟ باللامدا ريد دي. ازاي يعني يا باشمهندس؟ اقول لك. مش احنا جبنا في المثال اللي فات ان الدلتا واي ريد على الدلتا واي فايلوت ب3/2 صح؟ انا عايز اعوض بمين؟ بالدلتا واي ريد. يبقى اودي الدلتا واي فايلوت دي هناك، يبقى انا عرفت ان الدلتا واي ريد بتساوي 3/2 دلتا واي فايلوت صح؟ حلو قوي. ارجع دي بقى اعوض بيها هنا. هشيل الدلتا واي ريد دي، انا عايز اعرف بقى، هشيل الدلتا واي ريد دي واحط بدلها 3/2 دلتا واي ايه؟ فايلوت. يبقى ساعتها الاتنين دي هتتم مع الاتنين دي، يعني انا ساعتها عرفت ان في 3 دلتا واي فايلوت. يعني معناه يا حبيب قلبي ان عند 3 دلتا ان المسافه اللي هو بيتكلم فيها ديت هتبقى بالنسبه للدلتا واي بتاعتي انا واخد 3 دلتا واي فايلوت. يعني الاوردر بتاعي بكام؟ بتاع الفايلوت ب3. لان ما تنساش ان هو بادئ من السنترال، هو بادئ من السنترال وبيعد، يعني بادئ من السنترال ولقى ان دلتا واي ريد زائد دلتا واي ريد، فدي مسافه اسمها اي حاجه اسمها 2 دلتا واي ريد. المسافه ديت عايز يعرف بقى لما استخدم الفايلوت عند المسافه دي اللي هي عند صباعي الصغير ده كده هبقى اوردر كام كفايلوت. فانا هشوف 2 دلتا واي ريد دي هتساوي كام دلتا واي ريد. فانا عندي مشيت لحد ما لقيت والله ان انا بالعلاقه العاديه مشيت عادي من الاول خالص، وصلت ان دلتا واي ريد بتساوي 3/2 دلتا واي فايلوت بالريشيوز عادي، وفهمت ان هو عايز ات بوزيشن بنفس الطريقه كده، ات بوزيشن 2 دلتا واي ريد عايز اعرف اوردر كام اهو فايلوت اوردر. ده السؤال. طيب فانا هعوض، هشيل الدلتا واي ريد دي واحط بدلها ايه؟ 3/2 دلتا واي ايه؟ فايلوت. ففهمت ان انا عند البوزيشن ده هبقى مشيت كفايلوت من السنتر 3 دلتا واي فايلوت. يبقى انا عند اوردر كام؟ 3، لان انا مشيت حضرتك منين؟ من السنتر اهو. اهو ادي السنتر اهو، مثلا انا مشيت من عنده، خلينا نسميه ادي السنتر اهو. اهو 1 2 3 اهو. انا بقى بقول لك انا مشيت من السنتر 3 دلتا واي فايلوت اهي، من هنا لهنا دلتا واي، ومن السنتر ده للسنتر ده دلتا واي، من السنتر ده للسنتر ده دلتا واي. يبقى انا ايه؟ ادي 0 1 2 3 بس. فانا مشيت من السنتر 3 دلتا واي فايلوت، يبقى انا عندي الايه؟ اوردر رقم كام؟ 3. يبقى انا اللي اعرفه من المساله دي ان انا احل بالريشيو. اول حاجه اشتغل عادي، تاني حاجه جبت علاقه بين الدلتا واي والدلتا واي بسبب الايه؟ الريشيو. جميل جدا. لقطه بقى ان هو بيقول لك عند الفرنج التاني بتاع الريد عايز اعرف انت كفايلوت هتبقى اوردر كام. شوف البوزيشن ده رقمه كام، يعني شوف البوزيشن ده على بعد كام من السنتر. لقيته 2 دلتا ايه؟ 2 دلتا واي ريد بس. فهو كانه بيقول لك ات 2 دلتا واي ريد، كانه بيقول لك السؤال اهو ات بوزيشن 2 دلتا واي ريد
شوف لي مين يا ابني اللي واقف من الفايلوت. بس رحت شايل المسافه دي دلتا واي ريد، حطيت بدلها بقى دلتا واي فايلوت عشان اعرف انا همشي كام دلتا واي من السنتر كفايلوت. فلقيت ان انا همشي 3 من السنتر، فهمشي 3 يعني انا هوصل لايه؟ للاوردر رقم كام؟ 3. وكده يبقى ايه؟ خلصنا. طيب يا شباب كده احنا خلصنا السيشن بتاعتنا. لو عندك اي اسئله ناقصاك ابعت لنا على الواتساب او على الفيسبوك. تابع الجديد دايما على الفيسبوك، بننزل المواعيد والحصص وكل حاجه عن الفتره الجايه. عايزك تشد معايا في المعسكر، وبالتوفيق ان شاء الله، وهنعوض في امتحان الشهر الجاي. اشوفكم على خير، سلام.